دنو، شلونك؟ شنو هاي تجابك؟ جابكم لهنا؟ هنا. استاذ حسان سامحني ورجعني للشغل. مرة راحت كانت بوق التليفون، هالمرة الله اللي يعلم ايش راح تسوي. وين تقولين؟ انت زباله، ما اقدر اجاوب. اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ دنو، مو جاي يتصل عليش؟ ليش ما تجاوبين؟ ما فرغت لك، وانت شنو جابك هنا؟ على كيفك يابا، ايش حكينا وياك عيني؟ جابني هنا الفلوس اللي صرفتها 800 دولار. ليش تمثل؟ شنو صار؟ شنو صار؟ زهرة رجعت للشغل. شنو الفرحه اللي بالموضوع؟ وكل وأنا اللي شنو دخل سويته بزهرة؟ راح. شو اللي دخل انا بزهره؟ بعد شو احنا سواني كل اللي بالشغل؟ طلبتيه من يما انا سويته. والله صحيح. تعطيني الفلوس ولا بلغ صاحب الشغل؟ تروح له. ها يا معود، بالغيرها. اوديك هاني.